ديالي؟ ديال تاتا. ديال طاطا. هادو هما التمر اللي غادي تشريو، ما تشريش داكشي ديال العراق ولا الجزائر ولا الباكور، او ديال المغرب. welcome welcome، السلام عليكم. من غير الله ليمان انا قيدي الشوا القطبان دواتاي تلخ قال الغيس. حنا دابا اليوم النهار الاول في رمضان، الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامة وصحة العافية والخير ان شاء الله. ما تنعسش بزاف وما تاكلش بزاف، صلي وديها باك امك. اليوم غادي نبداو. اش بيدي؟ هانيه. وهذا نور الدين ديالنا، ها هو مضروب مسكين، ضرباتو البيكالا في عينيه. هانيه بخيرين؟ لا، بخير. ماشي مزيان ماشي صايم؟ لا. غادو ليا زوم. المهم انتم صايمين ياك الدراري؟ غادي نهبطوا، غادي نجيبوا واحد الدورة في اساس ان شاء الله. نظر ماني كتقال الاجواء، الخضر، ال dessert، الفواكه، المستعملات الرمضانيه، الاثمنه ديالهم، غير كلشي سيات من غير الله ليمان. الشباب حمزة حتى هما. المهم الدراري راه كلشي كيتسنانا باش في اساس الدلال باش نهودوا نصوروا لهم فيديوهات رائعة وجميلة. كلوا ريلي. طاح لي السروال. ها طاح لك السروال، هذه درا السروال. المهم اول حاجة واهم حاجة في رمضان، العيالات مغارين الدريات، اهم حاجة. welcome صحة تحياتي، هيا غنهون. اول حاجة واهم حاجة هو الفولار. مرحبا بكم عند خويا سفيان، تحياتي. حنا حدا السي مصطفى. حدا السي مصطفى راه هو المعال شفتوه وقاعد يقلب بدا. المهم الدراري الدريات، واش هو من الدراري الدريات العيالات دير كازين، كاينين حتى دير كازين. ها انتم ها الزيوفه في رمضان، الزيوف في رمضان باش تصلي وباش تخرج وباش تدور نهار في رمضان. الزيوفه هما باثمنه مناسبة، انواع واشكال رائعة ديال الزيوف. اي نوع ديال الزيف بغيتوه ها هو كاين عند خويا سفيان هنا في اسايس ديال تيكيوين. مرحبا بكم، شو انواع واشكال. وها هو سفيان، وكاينين هاد الزيوف هادو على حساب رمضان، ها هما شفتهم كي دايرين. نور الدين جيتي بدير الزيف انت، حمزة تا كيدير كدانتك الزيف. ها هما الزيوف، ها هما الدراري هجوم مضاد. المهم مرحبا بكم عند سفيان، ها هما. welcome welcome من غير الله ليمان الدراري. chef ال commissaire، chef gendarmerie، chef سبايو سبيكلو inspecteur، تحياتي السي مصطفى ديالنا اللي كتقد بخيرين، كلشي مزيان امور هانيه. welcome welcome، عواشر مبروكه، رمضان مبارك، كلشي مزيان، الجيش تهنات هكا ودي عبد ربي بالك سداريك شي رمضانات. الحمد لله والشكر لله. والله الا بارك. اما الاثمنه انتيني؟ لا الاثمنه انتيني. واش كتسكرتا؟ انا تسكرت 300. 300 ريال الرخالي لا. هاتي انتين ورد زاكوره تسكر 200. زاكوره 240. ها هي التمر ديال زاكوره. زاكوره طبيعي طبيعي، هذا هو التمر ديال زاكوره طبيعي. هذاك ديال البلاد. وانت ما زيديك الحاج؟ وين ما زيد. لا ولا ديال اش كتصغي؟ اش كاين كاع هذه كيلو؟ 240. 240 احسن تمر طبيعي سبحان الله العظيم. هي مزيان. طيب ما اختار يضني؟ هذا مزير. هذا تند مزير. هذه المزير. اييه مش كتقطع؟ 240. 240. هذا التمر 240. اما خدا سي عماد نغ بخيرين. او راس دار مغيله. نزري. تمي باين كي. انت خدا تميصر. تميصر. حنا راه كناكلو ديال المغرب. ها هي هذه شفتوها، ديال المغرب طبيعية. وكاينه هذه الاخرى هذه العراق. خدات العراق. انا لله احمد. شريو التمر ديال ورزازات، وشريو التمر ديال تنغير، وشريو التمر ديال زاكوره، وشريو التمر ديال فم الحسن، وشريو التمر ديال الرشيديه. ويلكم هيا قالت تحياتي صعب كيف ربي. سميتو ديال ديال طاطا. هادو هما التمر اللي غادي تشريو، ما تشريش داكشي ديال العراق ولا الجزائر ولا الباكور، ديال المغرب باش نتعاونوا مع المغرب ديالنا ان شاء الله. العيالات كيدير فيه سنيده، حيدوا سنيده ديال السكر وداروا سنيده ديال التمر. الله يرحم والديك، حيدوا سنيده ديال السكر وداروا سنيده ديال التمر. العيالات كوتي عبد رباه تا الحاج. الله يهديك الخير. تحياتي، لاباس عليك؟ بخير، كلشي مزيان؟ ايوا تزوم؟ لا لا تزوم علاش؟ الناس مازال ما لحق عليها. مزيان اسيدي، تحياتي صحة برو. هانيه تحبيتو دمك هذيك اشتا هذيك بوكوس. ايوا رمضان مبارك، لاباس عليك؟ بخير، قول لي الله يبارك فيك، مزيان. لا تحياتي. واش كاين؟ الله يحفظك العز كيف ربي. المهم غنعيشوا اجواء رائعة جميلة جدا في رمضان. الدراري المكشترين ها هما كي كتشوفوهم، كلنا مكشترين اصاحبي، حتى حنا ها مكشترين. الدراري تحياتي، عواشر مبروكه، رمضان كريم. كوتي عبد ربي ايمن ديالنا، رمضان مبارك كريم. هذيك تحياتي. اجي جات معايا هاد الكاسكيطه، نخليو هاد الكاسكيطه هادي ولينا ايمن ديالنا. تحياتي من عبد ربي صحة ديما ديما هاكي كيف عبد ربي دايما. هاني هذا ضروري باش تحضر. سير الله هاكي. ورا نفتو دار السي عمر اقدم من انت كي وين مرحبا. انا راه السي عمر بخيرين، كلشي مزيان، امور هانيه. الا خسر لك شي أيه. اخبار ها هو. مرحبا، انتم سولك هو شي كيصايبوا، اللهم بارك. الكوكوت. الحرفه. الحرفة. اش كتقول على الناس اللي الحرفه؟ الحرفة الحرفة. الحرفه. الحرفة. لا حرفه الحرفه. الحرفه الحرفه، غتعيش غتولي مليك، انت مدير منك لل client. ياك بعدا ديري عليها كلشي كيصايبوا السي عمر، حتى بنادم الا فيه défaut شي عظام ولا شي حاجة غتصايب. تحياتي صحة، غادي يقول لكم الله يحفظك. ويلكم. ايوا هذا السي عمر، المهم هذا السي عمر ديالنا، جيو عنده لا سيس تا هو، عواشركم مبروك اللي خسرت ليه الماكينه، Moulinex هذاك الطراب ها هو بحال هذا، شتي كلشي هادي مثقوبه الماكينه، اللي بيدو كلشي على قدا، اللهم بارك وزيد في ذلك. الكوكوت، الجلدان، اليدين، البراد. الكياس، البراد المثقوب، الا تحيدات ليه الليد، الماكينة ديال العصير كيبدلها la bobinage ديالها، المسائل هذه كيخلط شوية على الخير. انا اش بان لك؟ مزيان. الناس كت abonner، like، رمضان مبارك كريم. تمر في بخير وعلى خير. خاوتي هذا البوست سي عمر، ها هو سي عمر ديالنا. المهم راه غادي نجلسوا معاه شي نهار وغادي نديروا واحد الفيديو خاص ونجمعوا ونضحكوا. هاولين غير تحياتي خاوتي هذا البوست سي عمر. المهم غنديروا سايس، هذا حسام، ها هو حسام ديالنا بابتسامه، تحياتي. هذه 6 درهم، كلشي درهم اللي بغيتو. الدريات اللي كيبغيو يديروا الحلويات وداك الشيء هما هذوك ديالهم، ها المعالق، الموس، كلشي عند السي حسام. بشحال؟ درهم. سول صاحبي، تحشم صاحبي، شوف كيحشم يحشم. oui تحياتي. المهم الدراري راه اسيس اللي بغيتو ها كاين عندنا في اسيس. اجي بالك السي عمر لازمنا ها درهم، ها هو كيبيع درهم بدرهم. راه خصك تحرك الفلوس ودور الفلوس، اش غتخسر ياك السي حسام؟ ضروري، تحياتي. ضروري. اش كتقول لهم في هذا رمضان؟ العشية. رمضان مبارك. سعيد. الحلقة الاولى. الحلقة الأولى. مرحبا بكم، صح سلسلة رمضان ديال كلشي صايم. وايضا غنمشيو عند رشيد ديالنا، رشيد معروف اسيس، ها هو، اللهم بارك وزيد في ذلك. تحياتي السي رشيد، بخيرين، عواشر مبروكه، ما كنتقيد كلشي مزيان، امور هانيه. وبانت لي التمر هنا، اللهم بارك. شحال هذا الخير هذا؟ هذا 700. 700. ديال فين هذا؟ هذا ديال السعوديه. هذا السعوديه، اما غوضني؟ هذاك تونس. هذا ديال تونس، شحال؟ هذاك 30 درهم. 30 درهم هذا. اما هو؟ هذاك العرش. هذا العرش. ديال الشيران، هذاك ديال الجزائر. ديال الجزائر، بشحال؟ هذاك 40 درهم. 40 درهم. هو؟ هذاك 25 درهم. 25 درهم. هو؟ 340. وين ميدايا؟ العراق. هذا العراق 25 درهم. هو؟ الامارات. هذا الامارات. 25 درهم. 25 درهم. اما هو؟ الناس ديال تلمازير. هو تين تمازير 80. 700 درهم زاكوره. وين زاكوره؟ ها انتم، ها علاش كنقول لكم التمر ديال زاكوره، زاكوره، القلعه، تنغير، فم الحسن، ورزازات، اولوز. المهم هذاك هو التمر اللي خصكم تديو صاحبي. ها هو زر التمر، تبارك الله، زر زر، اللهم بارك. d'origine مليح. تحياتي، ملي كنت بخيرين، كلشي مزيان، تزع علينا وعليك الله يهديك الخير. ها التمر يفولي كاين اكلوه، تيحفظ ربي. مرحبا بكم. التمر اما اختار مش كتسكر الشريحة، الشريحة منش؟ 60 درهم، 1200. ها هي الشريحة حتى هي كدير 1200. تحياتي، بخيرين، كيف ربي. الشريحة ها هي 1200 عند رشيد، اللهم بارك وزيد في ذلك. ومرحبا بكم غمس كدين او سيسن ديكي دار رشيد، اكون يحفظ ربي. رشيد ما تيني ديميت. بارك واشيركم. علينا وعليك، مرحبا بكم. مرحبا بكم دار رشيد، المعال هاتي غير غير. تحياتي، اكون تيسلم ربي. نكويز اندر داغي غيت انصر ماني تحت قالوا تريد بو الشباكيه. المهم رفتو دار السيد اللي تصياب توريق تمي توريق البصيله، بقاو هانيين حتى واحد ما نصوروا فيكم. ها هي توريق البصيله، مرحبا بكم، رمضان مبارك كريم، عواشر مبروكه. تحياتي. اش كاين غير خيره؟ 20 درهميات، اللهم ازرا كيحرق وان ربي معقول هذيك اسيدي، اللهم بارك وزيد في ذلك. مرحبا بكم دارس هاتيها، ها المحل، ها الخيرات اللي تصياب هاتني، ها العمارات، الحلويات وخرصنا مازيز التريات هذه. تحياتي، بخيرين، ماشي مزيان. اشنو كدير هادو؟ زوينة وصافي. زويته باش ما نسقوش. اللهم بارك وزيد في ذلك. المهم مرحبا بكم دار قمتنغ هاتيها ريسكار البصيله يرغى غيدا معايا لو صمي دروك نحتاج غير نحيد يفولوا لك الخيرات، ولكن نرجع في الله نزوم ولا تمضيط الخيرات كي هذه تيري ديسن هكا قلت سيدي. تحياتك كون اتصال ربي. المهم مرحبا بكم ما تيري ديميتن. مرحبا. اخو سايس. أخو سايس. تمن تم عند بي سلمان هكا تيعبد ربي تيم غارين. تيمغارين العيالات تيركازين وكل شيء ميتنا. رمضان مبارك كريم اللي تصيابنا خدات من دعوك دع سميت مازيز تيوريقين مي الله بسطيله تيوريقين الصابعات غادي يكونوا نص سميات الخيرات. هاتي يا مرحبا بكم دار مي دار حسن. دار السي حسن تحياتي اكنو تيعبد ربي مرحبا بكم اكونين غين. المهم الدراري كراسة تفاح فريز هنا اللهم بارك تحياتي. واش قالوا دا الثانية؟ شي كان صاحبي تحشمت انا. ايوا واش قالوا هانيه؟ شحال هذا الخير هذا شحال؟ 240 تفاح والفريز 160 المليون. الفريز 360 اللهم بارك. ويلي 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 عرفتي الفريز كي داير؟ الحلاوة يا الحلاوة. انا ها شوف اللهم بارك شوف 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 تحياتي يا رجل يلا تحياتي صحة هذه صحة صحة مرحبا بكم. المهم اش كتقول للناس؟ عواشكم مبروكه. ها هو الشيء ديالنا هو هذاك واش قالوا؟ الله يلا سلامات. تحياتي كنت عبد ربي. المهم الدراري احنا العطار نمشيو عند العطار ديالنا نشوفوا داكشي في الشيء رمضان كريم. تحياتي تحياتي. مبروكه لاباس دار. رمضان كريم بخير. من غير نتعاون. الله يبارك. المهم الدراري نجيبوا واحد الترا هما الشباب ديالنا. تحياتي الزق زبور من هنايا نصور الدراري ولا اش كذا واش هو هنا؟ عواشر مبروكه عواشر مبروكه يحيى ربا يحيى يا يحيى الدروال. المهم انا كنحارب دوك الناس اللي قالوا لك الفريز ما الفريز وما تاكلش فريز ولا الباكور هذيك الهضرة ما كايناش. شو الفريز اللهم بارك شو تا الفريز شو الفريز. ودابا حسدونا داك الخطرة كان باغي يدخل الليمون قال لك الليمون هو يخسر وما تيسكر. الدلاح ملي كيوصل وقت الدلاح كيقول لك هو راه الدلاح فيه هو يسكر ما تاكلوش. دابا ملي وصل وقت الفريز حنا باش ناكلوا الفريز قال لك هو الفريز يسكر لنا يفعل. لا شريف ها الفريز ها المليح اللهم بارك. تحياتي واش كيقول دابا الفريز؟ 300 300 ها هو الفريز هذا بغيتيني ديميتنا. عواش مبروكه مرحبا بهم. انا اش كاين وين الفريز؟ اشي والاسايس تيكي وين وتيو الفريز تيو الخضر الفواكه تيسير بس انتيني دا الله يحفظك وتابع عواشرهم مبروكه النهار الاول في رمضان اللهم بارك وزيد في ذلك اجواء رائعة جدا. ابو الزيتون انت هو الدرسك اللهم بارك درس الزيتون تيني ها انتم الزيتون كي داير اللهم بارك. تحياتي ابو الزيتون اي عاود ربي هاك ولد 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 الصور ربي الصور غير الخير صافي ها تنان هذيك الزيتون المحمر غواد ما يسميه هو مشرمل. المشرمل الزيتون الكحل ما تيني ديما الناس يبو الزيتون رمضان مرحبا. مرحبا بهم القطانيت الزيتون الناران كلشي. اللهم بارك. زيت العود تا انت تلا درس انتم باش تسند درس زيت العود المليح ها البيدوتني الطره اللهم بارك وزيد في ذلك غسيس انت كيون ونيران زيت العود هاتي الزيتون اللهم بارك جميع انواع الزيتون كنوري ليح رمضان نهار الاول مرحبا بكم ها فربي الغير تا ما خير نزرا صوري ميك العطريه انت اللهم بارك وزيد في ذلك. السلام عليكم كنا تيعاون ربي ها رقا ولاد الحاج جورج والو ها رقا ولاد باش ولاو لا تنصور تنصور شكون راه كيتيني ميدنا وتا عاود صورت كنا راه كنتيني ميدنا الخيرات مش كيقاد الثمن نص دماني على النقدو ولا ديك الساند غيان فهمت انا لازمني كنسقرب الحقيقة. انتم العطريه بالاثمنه ديالها بحال دابا السكنجبير 10 دراهم الخرقوم ها هو 8 دراهم اش ما يقول القزبور مطحون 8 دراهم ها الحارة 8 دراهم ها الابزار 10 دراهم ها ميغو الكمون 12 درهم ها التحميره 6 دراهم ها التغليه دار والزيتون ما ديري ديميت عواش مبروكه تسلم ربي تحياتي سامحتها كون يحفظ ربي حتى اندري انزر ما دا سنزال ميتنات غسي سلنتي قلا الا مطيشه الا بطاطا الا ظالمين اللي بيتو كاين اللهم بارك وزيد في ذلك من غير الله. المهم النهار الاول غادي رمضان هي كديك ما رزتك رمضان بلا تصبر اسكر بيتاويل تندور دار عطرنا هاتي انتم هو السكنجبير اجي سكنجبير هذا ما يسمي هو سكنجبير الخضراء هو هذا صحي تاكلوه ان شاء الله. ها البيض تا هو كاين تيسكرت التومه غواده الورد الخيرات المهم السكر ان ترام الا غير اللهم بارك. ها العطريضني هاتيها مرحبا بكم اولكم غماس كاتين او سي كيوين ان ترام الا غيد انا تيني مرحبا بكم. ها سكنجبير ها الحرقوم هاتيني جميع انواع انتيني 30 المغرب 2 دانجور. سي عبد الله واش مبروك ما تيني ديميتي مرحبا بكم علينا وعليك تحياتي يحفظك، بارك الله فيك. يحفظ ربي الله يبارك فيك مرحبا ما تيني ديميت تشكي ان شاء الله مرحبا وانا دوش كان سوسيس ان شاء الله. انتي كيوين مرحبا بكم عند السي عبد الله بائع جميع المواد اللي غتخصكم اما سكاتين رمضانات هاتيني. هلوز هلوز يضني القرقاع، اللهم بارك. هاتيني يضني هاتي، ها انت الله يرحم والديك. ها انت شريحة تمانات تونات. تونات تونات، واش كاين 80؟ 80 درهم. 80 درهم، 1600. اما تينيان؟ درهم ليبيا. تينيان ليبيا. اه العرشيه 50 درهم. العرشيه 50 درهم. 40 درهم. 40 درهم ختا ديالني. يا 40 درهم السكري. حتى السكري 40 درهم، تنتت حتى ديالني. 20 درهم. 20 درهم. اما ختا 25. تمي تمانية. الرزيزه هنا الامارات. الرزيز ديال الامارات، هادشي اللهم بارك وزيد في ذلك. كما ختا ديالني. العراق هنا. العراق ختا. المجهول المزير. المجهول حتى دراستيني المجهول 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 المجهول. عرفتي المجهول واحد الاسم اللي صعيب باش تعرفوا. هاد المجهول ديال التمر كيتعتبر من بين اندر يعني واحد التمر اللي نادر، وتم الاسم ديالو المجهول حيت داك السيد اللي زرعو ما لقاوهش او لا غبر ما عرفوش، وكيبقى مغربي هذاك السيد اللي زرع التمر هذا اللي كيتسمى بالمجهول. واهم حاجة هو ان ذاك المجهول هو نعم. هاتي ال qualité، ها هي la qualité ديالها، la qualité ديالها، لانه نهار عرفوا ان التمر ديال المجهول لقاوه، حيدوا الزريعه ديالو وتاو لبلايص اخرين باش يزرعوه، ما بقاش عندنا في المغرب. إيه هو كيتميز بانه مغربي 100%. هذا هو اللي كيتسمى ذاك التمر المجهول اللي بحال قلتي كيبغيو يحرقوا الثقافة اولا كيهزوها كيديوها لبلاصه اخرى باش كتسمى راه جات من تما، ولكن المجهول كيبقى الاسم ديال صاحب التمر اللي زرعها ولكن ما عرفوش. وها هي الجودة ديالها الواعره، ها هي الاولى ديالها، شفتوها مرة بحال شفتوها، وهي الجودة الثانية ديالها مش كتلقى حتى مش. 90 درهم. وهذه كدير الثمن ديالها 90 درهم. ها هي شفتوها الكيلو، ها انتم شفتوها. وعرفتي دابا مع صايم وانا بينا نتشهاو وبينا ندوقو، وهي ديال العرش اللي دايرة 2 كيلو ديال اللوز. تيماني تونسية ديال الجزائر. ها انتم ها هذه عاوتاني ديال كيلو حتى هو. العرش ديال 2 كيلو، ها الاخرى ديال 2 كيلو. يا حل الساعة كيشوفوها الناس. ها انتم اللهم بارك. هذه 65 درهم 2 كيلو. هذه 65 درهم ديال 2 كيلو. الجزائر هي دايرة 80 درهم 2 كيلو. هذه 80 درهم 1600. هذه 1600 80 درهم اللهم بارك وزيد. لولو. هذه سميتها لولو. هذه سميتها لولو. لولو. الامارات هذه. الامارات تنتج. هادو الامارات شتيها التمر ديال لولو. ديال الخليجية. خليجية. هذه خليجية سبحان الله العظيم. هذا التمر هذا داير بحال الزيتون الكحل شفتوه. هذا داير بحال الزيتون سبحان الله العظيم. السكري. السكري سيدي. ها هي شفتوها. راه حتى الملي كتلقى سبحان الله العظيم اللهم بارك. المهم موجود الخير والخمير اللهم بارك. كما لا يخفى تاع السكري السعودية الامارات السعودية. هذه حتى هي السعودية جنة النخيل. جنة النخيل. شحال مش كتباع؟ 100 درهم الباكيه. 100 درهم الباكيه. هذه ثمن زوين زوين 100 درهم 3 كيلو. هذه باش زوينة 100 درهم باكية دايرة 100 درهم راه مزيانه. كيلو 28 درهم 30 درهم تقريبا. 28 30 درهم الكيلو. تكون في 3 كيلو 700 3 كيلو 600 3 كيلو 500. وراه احسن حاجة تاخذها هو تاخذ هذه الباكيه هذه وغتوز بها تقريبا 15 يوم ديال رمضان، يعني ذاك التمر غادي يديك 15 يوم فيها 3 كيلو. وكاينه هذه ديال شيشي. شيشي تنتات. شيشي هاتيها. شيشي. اللهم بارك وزيد في ذلك. الرزيز. الرزيز تحياتي. المهم مرحبا بكم إلا غنتلام راه وانتيني مرحبا بكم دارنا غيد اختي كيوينو سيس لا سي عبد الله. الوراق ديال الفيلو. اوراق ديال الفيلو ها هما الاوراق ديال الفيلو. موتزاريلا. كاين اوراق ديال الفيلو كاين موتزاريلا شفتهم. الزميده هو لا لا عادي تفوق الزيت. ولا عاد فوق الرجال. الزميده غاستروميكس. عندهم وكاينه هذه حتى هي وكاين هذا. كلشي ما تحتاج جميع نا سونترال زبدة سونترال. واللي بغيتوها في هذا رمضان ان شاء الله كاينه هنا. ها هي الزبدة ديال سونترال حتى هي ها هي. وكاين هذا ديال الطبخ ها هو غاستروميكس الكريمة ديال الطبخ شفتوها. فرماج احمر حتى هو. عندكم شفتوا هذوك كيسحب لكم واش عصير وتشربوه ها هو شفتوه. عليكم عند يوسف ديالنا تحياتي وتيوس الفريز اللهم بارك المليح. اش كاين الفريز هذا يوسف؟ 280. 280 والمليح. انا ما بغيتوش الفريز، ابدا تقولوا لي لا الفريز راه خاسر ولا خايب ولا راه قالت لكم وزارة الصحة الفريز ما به والو. وصل وقت الفريز وبغيتوا تحسدوا الناس اللي كيتفرج اللي كتصدر الفريز. واش انتم عمقين؟ سي رشيد ديالنا انا الزيت انا عيد الصبر تحياتي علينا وعليك ترفقياتك اسيدي اللهم بارك. ها هما جيو عند يوسف. يوسف كيبيع الفريز حتى هو اللهم بارك وزيد في ذلك. ها هو الفريز المليح. ويلي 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 وحنا غناكلوا الفريزيس كنظم غير هذا مسكين يما لك كيسكن معايا 5 تاع الفريزين ولكن نظم اقول لي غير ناكلوا دار يوسف. تيدي ميتنا يوسف. بارك عواشركم. زيد. كنا ودي يحفظ ربي. مرحبا بكم. مرحبا بكم. اش كداري سوسيس انت كيوي الفريز المليح. فريز العصير المليح. كحفظ ربي. شوفوا غير كداير الخيرات، اللهم بارك، الله يعمر هذا. شوف بوني. ودائما العيالات تيمغارين اللي كيصيبوا الورقة ديالاش؟ الورقة ديال البسطيله. ها انا طريقه الاستعمال، ها هي كيفاش كيصيبوها الدراري تبارك الله، اللهم بارك. انتم وما لاحظتوش بانه الدراري هما اللي كيصيبوا هذه الورقة ماشي العيالات. ما تقولوش كنكذب عليكم، ها انتم شوف يلاه اش كتقولوا للناس من غير الواليمات. تعلموا يديروا البسطيله، عندك الصح. تحياتي، اللهم بارك. انا شوف هذه قالت ثلاثة، التمر تا هو حدا هني تا هو هاتيني، اللهم بارك وزيد في ذلك. انواع واشكال ديال التمور اللي بغيتوها، يفا ربي الخير دام خير، اللهم بارك. عبد الفتاح الله يهديك الخير. ها انتم والشباكيه الشباكيه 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 الشباكيه، لا الشباكيه ها هي. هذا العام هذا راه ما صايبوش الناس الشباكيه بزاف، ولكن راه كاينين الناس عندنا فاسيستي كيكون كيصايبوا الشباكيه مليحة. ها هي الشباكيه، ها هما، اللهم بارك. ها انتم ويلي ويلي الشباكيه، كاينه الشباكيه وكاينه هذه تاع العجري الصاع المليح، وكاينه هذه وكاينه هاد الشباكيه الاخرى. ها انتم شفتوها. ولكم مرحبا بكم. واش كتقولوا للناس؟ قول لهم مرحبا بكم غسيس درنا تيو الشباكيه. ها هي، ها انتم اللهم بارك. هذيك ها هي، وكاينه هذه حتى هي، اللهم بارك. وكاينين الكراوش، الكراوش اللي بغاهم ها هما تا هما. جيو مرحبا بكم السيس ديال تيكيوين. ها انا الدراري الدريات العيالات مرحبا بكم. وكاينه البلبوله، البلبوله هذه ياك، ها هي البلبوله حتى هي كاينه، مرحبا بكم. ها المليح كلشي مخفي ناضي، اللهم بارك. وكاين الخبز ها هو، كاين البطبوط وكاين المحراش وكاين هذا الخبز هذا. المهم جيو لتيكيوين سيس كلشي كاين. كندا غوري ليه كنا غنتلا مرا ونتيني غوي لكم اما سكاتين او سيس تيكيوين. انا نمشيو انزر دراري الغتيني دابا، هاني جاي عندك دابا. انا هاد التميرات اللهم بارك وزيد في ذلك. انا راه سلا، اللهم بارك. راه جا النهار بكري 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 بكري. اش كتقولوا؟ هانيا تحياتي bien bien، مرحبا بكم. اش كاد هادشي مديني، اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم ها هي، اللهم بارك. تحياتي صحة لاسكم ليا صحة. ناس اللي كتاكل الحوت في رمضان مرحبا بك. دارنا غسيس اسيس نتيكيوين دار السيمبارك. تحياتي السيمبارك، بخيرين كلشي مزيان، امور هانيه. مش كاين السردين 18 درهم. السردين 18 درهم 360، اللهم بارك. الا هو اللي ميسمي هو شامة شامة حتى هي شحال بشحال؟ 70 درهم. 70 درهم، اللهم بارك وزيد في ذلك. اما هو ديال ميغا تشوتشو 20 درهم تشوتشو. الناس اللي كتاكل الحوت، الناس ديال ال sport، الناس اللي كتاكل الحوت دائما هذا، اللهم بارك وزيد. هذا سيدي وكاينه هذه، اللهم بارك وزيد في ذلك. تحياتي سيدي العجنه، بخيرين كلشي مزيان، امور هانيه، صح لاباس، اللهم بارك علينا وعليك. ها انتم مش كيقال الخير، مش كتلقى حتى 18 درهم. ها انت اللهم بارك. سميتني خوات كراسكاس، انا احسن حوت ها هو شتو الكراسكاس دراري في هذا رمضان هذا، اللهم بارك. 15 درهم. ها انتم السردين. انا راه الا ما جيتو بكري، الا ما جيتو بكري راه غتلقاو هذا الخير راه سالا. جيو بكري باش ديو الحوت قبل 5 6 تلقاك في تيكيوين سايس تاويد الحوت. راه الناس كيمشيو للعيون، راه كيجيو الفجر، كيمشيو للمرسى كيجيبوا الحوت، العشية كيسالي. الناس راه كتقتل الحوت مع الصباح، مع 11 12 الوحدة. وانا راه قرب الحوت يسالي. اش كتقولوا للناس؟ عواشر مبروكه، رمضان مبارك، وكنا ودي يحفظ ربي علينا وعليكم. تحياتي. المهم واهم حاجة هو التيسير، الناس كتاكل التيسير. ها انتم اللهم بارك. الليمون مش كيقال الليمون يا سي عبد الله؟ الليمون داير 8 دراهم، هو احسن. شو الليمون تبارك الله كي داير، شو الليمون تبارك الله كي داير. هو البنان اللي غادي يدوز عندك يومين 3 ايام في الدار. مش كيقال لي البنان سي عبد الله؟ البنان 12 درهم. البنان داير 12 درهم، راه اثمنه راه هما هذوك. ها هو 12 درهم. l'avocat شحال دايرة سي عبد الله؟ l'avocat 40 درهم. 40 درهم دايرة الكيلو، ولكن انت كتاخذ بياسه كطيح عليك ب 6 دراهم 7 دراهم البياسه، احسن حاجة. وهنا التفاح، ها انتم التفاح حتى هو اللهم بارك. مش كيقال التفاح هذا سي عبد الله؟ 13 درهم. تفاح 13 درهم، ها هو 13 درهم 260. راه على ما تقديتو اصاحبي، راه خصكم تقداو. انا ما اسمه هو كيوي. الكيوي مش كيقال؟ الكيوي 25. الكيوي داير 25 درهم، الكيوي داير 25 درهم. ها ال fraise اللهم بارك وزيد في ذلك. شوف ال fraise تبارك الله. شو الفريز كي داير؟ اللهم بارك. واش كاين الفريز؟ الفريز 17 درهم. الفريز 17 درهم. الله يجازيكم بخير، كلوا الفريز وعرقوها في الفريز وما بقاوش تيقوا الاشاعات. راه اهم حاجة هي الصحة ديال المواطن ديالنا. كل فريز قالت لك وزارة الصحه، كل فريز، كل فريز. السلام عليكم. انا اللهم بارك. اما البنانات مش كيكا؟ 11 بحال بحال، هذا 11. هذا 12 وهذا 11. اللهم بارك. مرحبا بكم. دا السي عبد الله، ها هو بوعوي حتى هو كاين. تيفيرات، انا تقول لهم شلحه تيفيرات. باش 20 درهم. 20 درهم. ها هو بوعوي داير 20 درهم. اللهم بارك. هذا العام كاين الغلا. هذا العام؟ اللي مشى اللي ديال ال marché ما يردكش. عادي. اللهم بارك. رمضان هذا ما تاس كذا تسي عبد الله. يا كلشي مزيان بعدا. هو شنو مبروكه، رمضان مبارك كريم، الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامه. تاع عبد الله كيف ربي. تحياتي. المهم الدراري، مشيو عند سي محمد تا هو، الكروسه الثانية ديالنا ديال صحاب التيسير. اللهم بارك، مرحبا بكم. سير تحياتي. يا كره تسلم ربي تحبيتو تمنك. واخا واخا عليك. المهم راه صورنا لكم الخضره، التمر، الزيتون، تيني، كاع جميع انواع البائعات والمشتريات اللي غتحتاجوا في رمضان راه كاينه عندنا هنا في اسيس تيكيوين. مرحبا بكم. اكون نغين اكنون نغين. تحياتي ولكم ولكم. غير اللي بدنتيني من غير ارلاليمان راه كيدي الشوا لقت باند واتي تلا اختي كنغيس. هاكوني نغين اكنون نغين حتى الحلقة ديال غدا الثانية ان شاء الله. الله يعاونكم. سكوت.